الفراعنة من دعاء موسى عليه السلام لما وقف على فرعون: اللهم بديع السماوات والأراضين ذا الجلال والإكرام الذي نواصي العباد بيدك، فإن فرعون وجميع أهل السماوات وأهل الأرض وما بينهما عبيدك، نواصيهم بيدك، وأنت تصرف القلوب حيث شئت. اللهم إني أعوذ بخيرك من شره، وأسألك بخيرك من خيره، عز جارك وجل ثناؤك، ولا إله غيرك، كن لنا جارا من فرعون وجنوده.